ندخلوا كي واش راح يصرى كي يطول السكوت. اخاطش علاه؟ فهمنا دروك السكوت شهواله، دروك من يطول شا راح يصير؟ القلب يتوجع، الحب يبرد بيناتكم، الحب يبرد، الاحترام ينقص، والمرأة تولي باردة. كاين اللي المرأة تولي باردة بصح ما تعرفش روحها علاه. الحب يبرد وما تعرفش روحها علاه، احترام ما كاش ماشي عارفة علاه، القلب موجوع ماشي عارفة علاه. وانتي تقولي ما يهمنيش. فهمتوني؟ هذه اخطر مرحلة توصليها. خاطش علاه؟ لانه الزواج هنا راه مات بلا جنازه، قتلتيه الزواج، قتلتيه بالسكوت تاعك ça y est وبالصبر تاعك. تقولي نصبر ونسكت. لا حبيباتي لا. دروك راح نعلمكم ونفهمكم شنو هو الفرق ما بين الصبر والسكوت.